فيا حلوين بدكم على تشوفوني. طب أنا حاضر coloring. هاي أول بكبس هاي، بعدين بكبس هاي builder. هذا عنا نطبع اليوم. شوفوا فيا حلوين. برجعون شو خلونا نتذكر O بعدين D. يلا هلا شو ما بصير يتكبروا هاي ولا تزعلوا، حلوها هيك. بس هاي راح تشوفوا إذا كتير كبيرة ما بيأثر. راح تشوفوا شلون تطلع كويسة. شوفوا راح تطلع كويسة، راح تطلع كويسة. هلا خلي جاد يطبع. أطفال حلوين دايمكم تطبعوا عنا. تبع control B. استنوا شوي هلا رح تطبع. استنوا. عم تطبع عم تطبع. يا حلوين بدنا نعمل عنا فارو، لازمنا فارو من محدق، ولازمنا سماح، وبعدين لازمنا ربوطة سنعلقه، وبعدين نقص، بعدين نقص، بعدين نقص نصحى يسار ويصحى يمين. كفاية حلوين نصحى يسار. هلا رح نقصه. تاتا تاتا. حلوين بدي أطحن بالسمك. هيك إذا أكل بوس النبي. يا أنا بيبوس سمك اسمي. هون وين بدي أمسكه؟ كل أطراف وكمان هون كله كله هون هون أذني أذنه كمان هون يا سامي كمان هون يا سامي. دفع حلوين. شوفوا الفرو تبعه. هيك أفتح سي. هلا أزرع خليها تنصف بعد شوي، رح تنصف. راح أحط هون. طلعت كتير فرو. تعال لمسه. إيه ولا أعمل لك تبعتك كمان كتير فرو؟ إيه هات surprise. شوف تعال انت هيك بدك بس شوي زي ما من فوق لسه بس يا خلاص. ماما كتير كتير عزم. بدك هيك يعني؟ ايه هون كمان اعمل كتير كتير. اشوف كتير كتير أكبر هيك كبير. حطيت لك صنيك تعلقتي الفرو. أساعدك كمان؟ إيه تعال ساعدني. ماشي حطها هاي. مليان عندي فرو. هيك لازم ندور. لازم تسمع زاد. هلا ما تقلي حاج، رح أعمل أنا شوي. هلا ما هالمرة سمح. جد بظن أنا باكل كتير كتير cute. انت؟ قصة تظن انت يا زاد؟ بظن صعب كتير كتير كمان مثلك. بظن. من فوق بحط هون أنا أكتر. كان نحط عند اثنين هون. يا حلوين، رح نلزق هذا القنب على هذا القنب، نعمل هاي الطبقة على هاي الطبقة. شو؟ برافو. برافو. كمان كله طبقتين بس أنا ححطهم هلا هون. بدي ألون القنب هيك على أحمر. شوفوا حلوين، هذا أصل العنب لقيته بالعالم. مين راح يطلع العنب بس يا حلوين، هذا أنوبنا.